Tondeuse هاك عمي، ها عمي صدقني غير شابه tondeuse. قول لي bras mixeur فيك واحد 200,000 promotion، نحينا له 50، وال hachoir نحينا له 50، وال tondeuse نحينا لها 100,000، درنا لها 100، كانت 200 درنا لها 100 خويا promotion. وال blender خويا مازالوا في السومه ديالو. وشنو هذا؟ دبابة خويا هذا، صدقني ما تلقاش خويا. ها كاين يتباعوا في الحوانت bien sûr، قلت ما تلقاش خوه، يعني روبو واحد اخر في موديل واحد اخر ما يخدمش خدمة هذا. ها تعمل هذا تاع الحاج، عندك 15 vitesses كيفاش يخدموا؟ صح، شوف معاك هذا ديرو toujours on باش تبدا تخدم ب les vitesses. عندك من الواحد للخمسة batteur، batteur يدير 450 ولا لا؟ لا يخدم mayonnaise، crème fraîche، مش يخدم ال batteur، يخدموا الخمسة les vitesses هذا. هاك معايا، عندك من 6 لل 10 هذه يخدموا واحد اخرى في بلاصة ال bras هذا. Voilà la purée بول، واش يخدم ال bras تخدم هنا. عندك من 11 لل 5 حاجة dure يابسة، صح واحد اثنين صح جرب جد اعطيه تيربو خليه. وهذه القفله تخدم هكا، حاجة اللي تحب تخليها ماشي مرحيه بزاف، هذه ما تبقاش معبر هكا. ها وشوف الرياسة تاعو. ها وش الحال؟ فهمت؟ اه خليه يخدم ما يدخلش هذا غير لا فورسيتو كي يدخل واش يدير؟ يكوبي واحد يتصالح يحبس لك 15 minutes 20 minutes يعاود يديمار وراه الكرتونه تاع الحاج. هاي وليد الحاج هنا نعطوك روبو خويا professionnel، حاجة ما شاء الله. ودوك شوف الخدمة تاعو، دوك شوف الحجر كي يرحيه والدجاج والخروف والقرمود والبلوط، واش حبيت يرحي لك خويا. هاوليك ال couvert تاعنا كلشي مريض الاسماء، رانا فايتين العام نبيعو فيه هنا باش تكون على بالك خويا. لا هذا tondeuse، هذا tondeuse 100,000 صح شابه خويا. وحده عطيني وحده tondeuse 100,000 خويا، chargeur زوج سوايع. الدراكو راهي 100,000 يا جماعة، وراه اللي ما داش عطي له وحده لعمك منكم. ها بسم الله، هذا الروبو منا عطي له للحاج هكذا. عندك زوج روبوات، ها زوج روبوات، ها هذا واحد واحد الله بسم الله. هاو نسيوهم خويا على المباشر. نعطيك روبو باش نمليوه هنا. اسمع هذا اصبر معايا مليح. هذا 0549 77 93 49 قليعة toujours. وشوف الروبو داخل. اسماعيل مرحبا بكم، مهتم يتصل. هذا حاجة بارك الله فيك. les vitesses يخدموا خمسة الاولين batteur mayonnaise crème fraîche موسكوتشو، خمسة اللي موراهم les places bras mixeur purée bouillon شربه حريره، خمسة الاخرين حاجة dure يا ورحي. وهذا من اسفل ال hachoir قطع فيه اللحم، قطع فيه حاجة اللي ما تلحقش اونصر. هاوليك روبو خويا الكاتالوج داخل، ال moteur garantie 12 mois، طيصال مازال.